نضحي لسه أكثر من هيك. وهلا رح نوزع هدايا. اليوم نحن بناحية عين عيسى عايشين بالتضحيات الشهداء، خاصة عين عيسى دايما هدف لدولة تركيا ولمناطق كل شمال وشرق سوريا. زهرة محمد أحمد. زهرة. ها؟ هو ما بسطون. أحمد حسن العود.